السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم متابعيني وحبايب قلبي في كل مكان. أهلا بيكم مع الشيف نجوى الحوت. بقالنا كتير قوي ما عملناش المقدمة دي، قلنا نعمل تغيير النهاردة ونعمل مقدمتنا القديمة. هنعمل مع بعض النهاردة وصفة سهلة وبسيطة زي ما انتوا اتعودتوا دايما مني. هنعمل مع بعض وصفة، هنعمل بيف باستري حلوة جديدة. هنعملها بحشوة جديدة النهاردة، بجد عجبت كل البيت وكان فيه إجماع عليها. هجيب البيف باستري بتاعتي. اول حاجه هسيبها اطلعها لو في الفريزر او جبها من بره، هسيبها تهدى خالص وتفك خالص بدرجه حراره المطبخ او المكان عندك، يعني علشان اعرف اقطعها كويس. هبدأ بعد ما اجيب البيف باستري بتاعتي هقطعها مكعبات، مربعات، على شكل دايرة، على شكل مثلث، اي حاجة. بس لو قطعتها على شكل دايرة احاول على قد ما اقدر ما هقدرش فيها، يعني استغل برضو الحاجات اللي هتطلع منها. فانا قطعت على شكل مربعات وعلى شكل مثلثات. هبدأ بعد ما اقطع كل الكمية اللي عندي، هي ما شاء الله كيس واحد من البيف باستري نطر معايا كمية حلوة قوي. يعني انت لو جالك ضيوف مرة واحدة على فجأة هتقدري تجيبي البيف باستري وتقدميها ضيافة حلوة قوي لضيوفك. يعني واحدة بس هتنطر معاكي كمية كبيرة. انا خلصت تقطيع الجزء اللي انتوا شفتوه معايا. نبدأ نجهز الحشو مع بعض. انا هجيب كيسين او 3 او 4 على حسب ما انت عايزة. انا بصراحة يعني انا الحشوة دي انا هحتاجها لحاجة تانية، عشان كده جبت 4 اكياس آه، كريم ويب. ومعاهم جبت الاربع اكياس هحط معاهم نص كوبايه لبن. وبصراحه انا ما ضربتهمش بالمضرب الكهرباء. انا لسه ما عنديش مضرب كهرباء هنا بصراحه، فانا عملتهم بالمضرب اليدوي عادي. وكمان هحط عليها مكون حلو قوي بقى هيخلي لي طعم الكريم شانتيه في حته تانية خالص. هحط معلقه نسكافيه هتخلي لي الحشو تحفه تحفه. مع تقدميها بقى البيف باستري بالحشوه دي مع كوبايه قهوه عربي، وانسي الدنيا بقى هتلاقيها طعمها روعه بجد. فانا حطيت معلقه نسكافيه عليها حبه ميه وقلبتهم عشان ادوب النسكافيه. وهقلب الخليط بتاعي واحط معاه نص ظرف فانيليا من اللي في ايدي ده. ممكن فانيليا سايله احط نقطه او نقطتين مفيش مشكله. هقلب كويس لحد ما الخليط بتاعي ياخد قوام كريمي سايل. انا مش عاملاها مخفوقه. طلعت كل البيف باستري بتاعتي من الفرن. ده يعني نص الكميه الباقيه لسه في الفرن. معرفش ليه دايما الكاميرا بتبقى ظالمه لون الحاجه، كان لونها ذهبي عشان كده قربت لكم. ايوه انا قربتها، لونها بجد روعه. انا كان عندي شربات ده من رمضان، كنت عامله كميه وحطها معبيها في برطمانات وحطها عندي في ظرفه المطبخ. واللي بعوز استخدمه بطلعه احطه اسقعه في التلاجة، علشان طبعا زي ما انتوا عارفين البيف باستري تدخل تحت بند الجلاش مثلا او حاجه، يعني الحاجات اللي بتبقى عايزه شربات او شيره، على حسب المكان اللي انتوا بتقولوا فيه يعني بيبقى تقيل. فانا حطيت عليهم معلقتين شربات كده، علشان انا عندي فيه جزء طبعا بيحب الحاجة مسكرة شوية، جزء لا. فهنعمل حشوات كتير. يعني انا حطيت زي ما انتوا شفتوا شربات، وحطيت الحشوة بتاعتي. عملت الاول بالمعلقة، والسرنجة دي يا جماعة روعة بجد، روعة روعة روعة. تجيبيها تحشي بيها الدوناتس، الكرواسون. ممكن تعملي كرواسون وتحشيه بعد ما تخلصي. تتبلي بيها تتبيلات الفراخ والعروق لو هتعملي عرق تريبيانكو او اللي هو اللحمه البارده. بجد روعه. انا جبتها حشيت بيها الحشوه بتاعتي وشكلت بقى اللي في ايدي في الصينيه دي. انا مش هحط عليها شربات او سيرب او شيره، انا هحشيها بس كده علشان تبقى خفيفه ما تبقاش مسكره. عملت تشكيله حلوه كميه حلوه. عملنا بشربات بس او شيره بس من غير ما نحشيها. حشينا بس. عملنا بسكر بودره، عملنا بالشربات والحشوه. كان طعمها روعه جدا تحفه. سهلة مش هتاخد وقت. تقدميها لو اتزنقتي في اي وقت ومحتاجة حاجة حلوة، جالك ضيوف على سهوة. اتمنى في اخر الفيديو تكون وصفاتي كلها تنال على اعجابكم. وزي ما انتم متعودين مني كل ما هو جديد ومميز معايا نجوى الحوت، ما تنسونيش في لايك كتير وشير كتير علشان يستفاد اكبر عدد من الناس من فيديوهاتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.